احنا ماشيين يا علي. سيب الشنطه دي، انا هطلع ناخد هدومي وامشي. لا يا علي، هنسيب لك البيت كله، يمكن ده اللي يبسطك. اتفضلي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا علي؟ ده بجد؟ المحل يا استاذ عمرو. اشتريته؟ فيها يا راجل يا راجل، ده انا قلعت النضاره وما كنتش هلبسها تاني. مش مصدقه يا ابني اللي زعلتني. ايه ده؟ ايه؟ طب والمزرعه؟ المزرعه دي مشكلتي انا، وحشه ليها. انا كنت عارفه انا عمري ما كنت هون عليك. ربنا يخليكم ليا يا رب. خش بقى اعمل لنا حاجه ناكلها حالا حالا. طلع الشنطه دي، مش عايز اشوف المنظر ده تاني.